الصحراء مغربيه. وراه شوف. والله والله. السلام عليكم. عطينا مساحه. انت اللي خصك تشوف، انت اللي خاصك تنظم ال live ديالك ويهضر واحد بواحد. قول لنا الصحراء ديالكم فعلا ما يمكنش اصاحبي، راه ما يمكنش، راه هادشي اللي كيدير فيه معاهم المغرب غير لحسن التربيه ديالو، وكيطبق معاهم الدين وكيطبق معاهم كل شيء، كيتعامل معاهم زوين لوجه الله فقط، ما تسنى منهم حتى شي حاجه. طبقوا عليهم المقوله ديال الحسن الثاني، الله يقول لك اللي كاين. طبقوا عليهم المقوله ديال الحسن الثاني اللي يعلم العالم مع كتعاملهم لوجه الله معامله حسنه، حيت خاصك تعاملهم معامله حسنه فقط لوجه الله. اما باش تسنى منهم الخير والله لا تسنيتي. واش مشاو عندهم الشباب ديالنا لعبوا عندهم كره ولا لا؟ واش سلخوهم وسط ال terrain؟ واش طيحوا الدري وكيلعبوا فيه بالركل؟ واش هذا هو الاستقبال اللي استقبلناهم حنايا وتهلينا فيهم؟ الصحافه. راه سبقنا مشينا عندهم وعطاو العصا للدراري الصغار ديال الشباب ديالنا اللي قل من مع 17 سنه. ولا جود لايف تعليقات وتكبيس الاخوان. وفي ال terrain لداخل تيعطيو الدري الركل. اللي خلاوهم في المطار محشرين، هذا هو. الجزاء. سمعتي؟ راه ما يمكنش اصاحبي، ونقولوا حنا نعم اخو. عبد الله اسود خويا، اسمح لي. اللي قالوا. درك يعني لا. اخوي شكيب. نقول لك لا هاك لا هاك. واش شكيب؟ ربي يقعد ربي سبحانه، فهمتني؟ تاع ربي سبحانه يقعد. مرحبا سي شكيب. اخويا. يرحم والديك، يرحم والديك. هذا كلام معقول. ايوا انا خويا والله تسمح لي خويا، والله انا رب ما نسبك ما تسبني، ربي يعاونك. ما كنسبوكش، وانا والله ما نسبك. واش خويا شوف، كل واحد رانا قالش. خليهم. راه كندويو. التراب ونرجع الى التراب، ما كان والو. انا ما ندي معايا لا الجزائر ما ندي معايا المغرب. واخا خويا شاكي بيسالي شي واحد فيهم وقال كلمه. خلاص هذا ما كان. هذا ما غاديش يسكت ما سكتوش انت مول ال live. انا ما نقولش الصحراء تاع ربي سبحانه والمغرب تاع ربي سبحانه والجزائر تاع ربي سبحانه. كلشي تاع ربي سبحانه، كلشي تاع ربي. وعلاش حنا تنأيدوكم؟ وعلاش؟ اسمعني، جاوبني على سواب واحد، علاش حنا تنأيدوكم في جميع الاحوال ديالكم؟ علاش؟ راه عرفنا داكشي ديال الله وعرفنا كلشي ديال الله والارض كلها ديال الله. واش عندنا انت اي حاجه محتاجها من عندنا تتلقاها. انا المشاكل هذيك تاع السهره ولا والله ما على بالي. حتى نقول لهم اسكتوا شويه، الله يجازيك. ما على باليش انا واش نعرف اخويا وين في الدنيا هذه. واخا نعطيو فرصه لشاكيب يهضر. شاكيب من الصباح هو بغى ياخذ. اخويا شاكيب. نرجعوا للتراب والله ما حنا اخويا جزائري. واحد دقيقه، تفضل اخي شاكيب. يعلم ربي هذه. مازال ما سكتش. تفضل اخي. سكتوا. السلام عليكم مسيو نيغالو. مرحبا خويا شاكيب. مسيو نيغالو، انت مول live؟ وراه باين اخويا. ايوا انت مول live اخويا، الله يجازيك بخير. حاول يمكن باش تسيطر على ال live ديالك، ما يسيطروش عليك هما. ما كاينش اللي كيسيطر اخويا، حنايا هنايا. وشوف اقسم بالله انا ما كنبغي الفتنه ما بين هاد الشعوب، اقسم بالله. هذه بين قوسين، هذه بين قوسين. يعني اخويا انت نيغالو الا انت مول live، حاول باش تفرض الوجود ديالك. الا كان live ذو محتوى قيم، كل واحد يعطي يد اللي بيدلويه في واحد المده وجيزه، ويعطي الاخر الراي باش يرد عليه. بصح باش يحتكروا الكلام مد وجزر، هذا غير لائق. مداخله خويا في المحل ديالها. شكرا خويا شاكي، شكرا. من جهه ثانيه ندخل على المحتوى ديالك السي نيغالو. مرحبا. بالنسبه للهامش ديال المحتوى ديالك وهاد المداخله، انا والله الا قبيله في القنوات الصرف الصحي ديال الجزائريين ما قدروش بعد الصحفيين ديالهم ما قدروش يقولوا ملعب مولاي الحسن. وبعض الجزائريين كنحترموهم احنا كشعب مغربي مسلم، كنحترموهم وكنحترموا الرجوله ديالهم. ما قدروش والله العظيم، وهذه حسبها عليا، ما قدروش يقولوا ملعب مولاي الحسن، بقاو يقولوا ملعب الحسن. اللي كيقول لك الجزائريين حنا خاوه، كيقولوا ملعب الحسن. وبعد القنوات الصرف الصحي ديالهم كيقولوا ملعب الرباط. واش هنا واش عندنا شي ملعب الرباط؟ حنا عندنا ملعب مولاي عبد الله وعندنا ملعب مولاي الحسن بالرباط. والله يا اخي نيغالو ما قدروش يقولوها. هذا انما يدل على الخبث والحقد اللي يكنوه للشعب المغربي. وحنا بالعكس، حنا عندنا تاريخ 12 قرن، 12 قرن يا اخي، هذا ما يقولها غير الفم. فلهذا الاخوة الجزائريين اللي بغاو يدخلوا يقولوا كلمة حق. احنا بلد مضياف وبلد الكرم وبلد الجود وبلد التسامح. احنا الملك ديالنا الله ينصرو ديما يدو ممدوده للشعب الجزائري والحكومة الجزائريه، ولا واحد يلتفت بهذا الكلام. فلهذا الشعب الجزائري الا بغى يكون خاوه خصو يضرب في الصرف في وسائل الاعلام ديالهم، ما ياثروش عليهم. الا حنا خاوه، الا كيقولوا بان خاوه، خصهم يقولوا الحقيقه، خصهم يقولوا الحقيقة بان فعلا حنا عندنا هيمنة عسكريه، حنا عندنا حكم عسكري، ما عندناش حرية التعبير. الا عندهم حرية التعبير كيعبروا على خوتهم المغاربة علينا، عندهم حرية التعبير علينا، mais ما عندهمش حرية التعبير على الوسائل الاعلام ديالهم اللي كيضربوا في المقدسات. بالله عليك، بالله عليك، الميت وشنو خصو يسال؟ السلام عليكم. وشنو يسال الميت؟ الميت وشنو يسال؟ الرحمة والمغفره. يسال الرحمة والمغفره. حنا كي المرحوم الحسن الثاني الله يرحمه ومحمد الخامس الله يرحمه. السيد الوحش هذا تاع الزبي كان يسب الشهداء، الوحش تاع الزبي مشي نيك. كنسب لامك الشهداء بالليل وبالنهار، انا 24 24 يلاه عرفتي. اقسم لك بالله العلي العظيم. عافاك طلع هشام خويا، طلع هشام الله. رياض محرز والله الا نعرف الدار فين كانت ساكنة في وجده، اقسم لك بالله العظيم الا نعرف الدار ديالها فين ساكنة في وجده. بوتفليقه والله الا العظيم الا نعرف قرا في ثانوية عبد المؤمن في وجده، قرا في ثانوية عبد المؤمن في وجده. هواري بومدين، هواري بومدين اللي جرى على المغاربة في يوم العيد، خرجهم من دارهم وخلى السقيطه وخلى الاعياد معلقه وجرى عليهم. قرا في وجده. ودابا يجيو الجزائريين مع كامل احتراماتي لواحد الشرذمه، واحد بعض الجزائريين اللي كنحترموهم وكيقول لك حنا خاوه خاوه. فين هي هاد الخاوه؟ ها فين هي هاد الخاوه؟ يجيو على امه معزولة جاوها في 75 بومدين. حنا نقولوا له الله يرحمه، حنا اذكروا امواتكم بالخير، حنا ما نسبوش الاموات. حنا ما عاد واخا ارتكب ذاك الفعل الاجرامي في حق شعب اعزل وجرى عليهم يوم العيد، حنا نقولوا له الله يرحمه الا رحمه فعاله. واخويا عرفت هذاك بومدين، اقسم بالله لا باقي واحد المطعم دابا في بركان كيتسالوه الفلوس، كان كياكل. هذا هشام الله يهضر، هذا اللي هشام الله يهضر. ها هو السيد قال له قول الصحراء المغربيه، ما قدرش يقولها ويقول لك حنا خاوه. لا ما يقدش. شو اي جزائري يقول لك خاوه خاوه، قول لي شوف، قول لي واش الصحراء مغربيه، كيولي بحال القرد، كيولي الشيطان كيهرب كيهرب، ما يقدش. سمعت اخويا. شوف الله يجزيك بخير، خصنا ندير واحد الحاجه الله يرحم لكم الوالدين. ولكن اخويا هشام، واش ما يمكنش في المستقبل هادشي يتصلح اخويا، ما يبقاو لا مشاكل؟ لا ما كاينش. عمرو ما يتبدل génération. لا والله ما يتصلح. واخا نهضر عافاكم الخوت، بغيت ننزل. عطيو الغفران، غفران ما هضراتش، مرحبا اختي. شوف شوف. السلام عليكم، تحية للرجال المغاربة الاحرار كلهم هادو اللي في القيس ما عدا الاخرين، بلا ما نحشى وجهكم. بغيت نقول لكم تبارك الله عليكم، الله يعطيكم الصحه. اليوم بردتي ليا قلبي في هذا ال live هذا. اما بالنسبة لهذوك المدلولين، الله ياخذ فيكم الحق. انا شخصيا كنقول لكم الله ياخذ فيكم الحق، حسبي الله ونعم الوكيل فيكم يا الخونة. اي واحد مشى يشجع الكراغيله اليوم الله ياخذ فيه الحق، هذوك ماشي مغاربة احرار. واي واحد باغي يصلح معاهم ماشي مغاربة احرار هذوك، حيت ما يمكنش حنا نساو المشكل ديال قديميزيك ولا شي حاجة بحال هكا. تبولوا على الجنود ديالنا، تبولوا عليهم، قتلوهم، قتلوا ولادنا في السعيديه، قتلوا جدودنا اللي يعاونوهم في الاستعمار، خورونا في الصحراء، ومازال جايين يخورونا هنا في اللايفات ويضحكوا على المغاربه. حقا خاوه خاوه. خويا الحقيقي هو اللي غادي يوقف معايا في شي حاجة ديال الصح، ما يوقفش معايا في شي حاجة ديال الكره. ما تجيش توقف معايا في الكره جلده منفوخه، وقف معايا في شي حاجة ديال الصح، وقف معايا في الصحراء، وقف معايا مني النظام ديالك كيرحل المغاربه، كيرحلهم. سي الكلمة هشام، عطي السي هشام الكلمة يعقب على الكلام ديالي، واش معقول ولا ماشي معقول. علاش لا خويا انا زعما دويتي. ما عجبتكش اخويا ولا شنو؟ لا إيه عفوا، إيه عفوا، لا عجبتيني لا أختي، حشومه أنا زعما أختي- أنا قاطعتيني خوك وقلتي أنا. خلي السيد يكمل، خليني على الاقل بعدا نكمل الفكرة ديالي. كمل الاخت، كمل الاخت. تفضلي. هو ماشي مشكل، صافي خلي الرجال بيناتهم، انا غادي ننزل بحالاتي. لا كمل، كمل يا اختي. اش غادي نقول لك، هذاك الشيء اللي كنت باغي نقوله راه تلفوا ليا، ما عرفتش لا شنو غادي كمل، ها نقول. كمل، المهم ها كنقول الله لكم انا راه ما كاين لا صلح لا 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 والو، حاسين ما بك، كاينش شي حاجة حاسين بك. سميتها لا أختي خاوه. غفران، اللي غادي أختي يوقف غفران، معايا اسمحي غيوقف لي الله معايا في شي يجازيك حاجة بخير. ديال كيفاش الصح. قلتي؟ باش قلتي ما غيجيو خليتيش باش الجزائريين يحكموا على الا الكلام كانوا ديالي. بصح خاوه، الا كانوا جزائريين بصح خاوه معانا غيوقفوا معانا في الصح، غيشوف شي حاجة دارها النظام ديالهم غيقول لهم لا حشومه، حشومه تقتلوا ولا زعما خوتنا، حشومه ترحلوهم ليلة عيد الاضحى، حشومه تسبوهم بالصهاينه، حشومه انكم ديروا كذا وكذا. عمرني ما شفت شي موقف رجولي من عند الكراغيله، عمرني شفتهم كيسكتوا على اي حاجة، اي ظلم كيسكتوا عليه. ها اختي، واختي الفاضلة، الله يجازيك بخير. كيفاش غيوقفوا هشام، معاكم السي هشام، السي هشام، وهما موقفوا تا مع ريوسهم. السي هشام، والشعب هشام. اللي هو هشام. نعم. هشام، انت جزائري؟ نعم، انا مغربي. انا مغربي؟ كان شي جزائري كان يقول حنا خاوه، ما بغيتو يعقب على الكلام ديالي اللي قلته، ما كاينش شي هادشي جزائري خارج ال réseau. لا راه هشام راه الجزائري مغربي، راه من قبيلة هو تيهضر، راه ماشي- جريت عليهم، انا راه جريت عليهم. لا أنا خل لا الجزائري. خل لا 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 خص انا لا لا، هذاك راه نزل، راه سبهم قبيلة ونزل. نشوف هذا الجزائري اللي نزل كيقول حنا بحالاته. خاوه خاوه. لا لا، في وترى الاول تيقول جريت خاوه عليهم. خاوه بحال العادة، وجريت ومن بعد عليه وقلت تيسبو. لي خاوه خاوه، قلت لي الصحراء مغربية، وبدا كيقمقم ويهبط. وهشام جريت عليه. اخويا هشام. نعم خويا. بزاف عليهم يكونوا خاوه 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 خاوه، كتقول لي باللسان بالشنايف، mais القلب ترى ماشي عقود خوتنا. وحسود. شوف شوف شوف، ها شوف، ها شوف، كنقسم لك فمي بالله ما كيحبونا، ما يا ريت لو كانوا يفيقوا في الصباح وما يلقاوش شي دولة سميتها المغرب. انا نقولها لك، نقول نبصم سي هشام. عليها بالعشرة. السي هشام، نقول لك واحد التجربة ذاتية ديالي انايا انا من ساكنة مدينة وجده. وكنت نقرا وجاو شي جزائريين اللي عندنا لوجده وكرمتهم. كرمتهم في الدار ديالي. اقسم لك بالله العظيم الا ديتهم لسوق مليليه، عندنا واحد السوق زوين سميتو سوق مليليه، واحد جوج ديال الجزائريين ما قدوش يكملوا، قال لك اخويا حنا ما قديناش، ما عندناش الفلوس، ما قديناش، هذا الشيء عندكم بزاف. هذا والله العلي العظيم هي هذه بلاتي، هذه وقعت لي انايا، تسالات لي تسالات الدراسة، قالوا لي خصك تزورنا للجزائر. مشيت عن طريق الوحدة، مشيت على احفير الا تعرفوا البلاد. مشيت معاهم، كنت عاد نقرا. والله اخويا انا دخلت معاهم الجزائر، حطوني وسمحوا فيا. هذه توقع هذه. خويا شكيب، اسمع، هما ماشي جدودنا والله كانوا إلا في الصحراء وخوروهم، والله ما إلا غاديش حط- يخوروك انت، ما غاديش نكمل لك. يضحكوا والله عليك، إلا ما غاديش حطوني في ينافقوك. تلمسان، أنا وهاد عاقل جدودنا حطوني- عاونوهم في الصحراء وداروا حطوني لنا في هاد الحالة، تلمسان، داروا لنا اكبر قالب في حطوني في التاريخ. تلمسان، بقى غير حطوني في انت. تلمسان، حطوني في تلمسان ونصارفوا. جاب الله واحد قر فيه شوية الملح، ما قدرش يسمح فيا. عرفتي علاش؟ لحقاش انا دخلت حارق، يعني قريبه مع الحدود تما عندنا حنا قريبه، دخلت حارق. هو الوحيد اللي ما جاش. السلام عليكم. ودابا حاجة وحده غادي نديرو، الله يجازيكم يقول لك بخير. خاوه. اسمع يا خويا شكيب، روح نقول لك حاجة اخويا، روح نقول لك حاجة. شكون هذا؟ انا جزائري، نجاوب خويا، روح نجاوب. ما انا جزائري وشي هو بحث. مرحبا قبل ما خويا. الله تجاوبوا، قبل ما يسلمك. تجاوبوا جزائري خاوه، شوف قبل، شوف، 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 قبل ما تجاوبوا، قبل ما تجاوبوا، الله يرحم والديك، كنسولك واحد السؤال. معليش. الصحراء مغربية، الصحراء مغربية ولا ماشي مغربية؟ مانيش رايس ولا وزير انا باش نستعرف لك نجيبها لك. هذه حاجة الاولى. هشام، وانت ما هشام، خليه كتخدمش يجاوب، تجيبها خليه لنا، حنا يجاوب. راه خديناها. مانيش رئيس بلاد انا، ولا رئيس حقوق، ولا رئيس وحنا خرائط، ولا خديناها، مانيش عارف. والصحراء خديناها، ما كنتسناوكش انت باش تعطيها لينا. ما ولا كنتسناوكش باش تسمح تعطيها لينا. الصحراء مغربية ولا لا؟ هشام، الصحراء مغربية ولا لا؟ هذا السؤال تاعك راه عشوائي، خليني نجاوب. والصحراء مغربية ولا ماشي مغربية؟ لا شوف، قول واش مغربية الصحراء ولا ماشي مغربية ولا مغربية لا؟ هشام، ما تصدعش راسك هشام. هشام. دوك نرجع لك يا هشام، دوك نرجع لك. هشام. هشام نمشي معاك هشام. اخويا. بقى يقول لك خاطيني السياسة، هذه هي هشام باش كيخرجوا راسهم. عرفتي قال لي؟ المغرب وما ديهاش اسرائيل، روح نجاوب. الصحراء واش غنجيبها لك؟ الصحراء حنا راه واخدينها، راه خديناها. صافي شحال صافي. هادي. خويا جاوب، اسمع، جاوب روح اخويا. هشام هشام سميتك جاوب. تفضل اخويا. معليش انا je préfère تكون الصحراء مغربية خير ما تكون الصحراء صهيونية ولا اسرائيلية ولا فرنسية ولا ما على باليش. راني معاك. واش هو راني جيت نجاوبك على كلمة الصحراء مغربية ولا ماشي مغربية؟ يا خويا الصحراء مغربية، راني معاك، راني معاك. الصحراء مغربية. الصحراء مغربية. روح هشام راني خليه معاك. يجاوبني. انا طلعت لا راح لا نعقب لا، على الصحراء واحد الكلام. مغربية ولا لا؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. قلت لك الصحراء مغربية أخويا، روح أنا راني معاك، راني طلعت راح نعقبك على واحد الأمر. هشام خليه يجاوبني عافاك. الأمر تاع خوا خوا سي هشام، est-ce que تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله؟ هشام جاوبني. خلينا داكشي ديال الشيعة، داكشي ديال الشيعة لا، خليه أنا عندك. الشيعة أخويا العزيز، ما راني ديرش داكشي ديال أمازيغي، أنا راني الشيعة. أمازيغي. طاقية، ما دير علينا كاع. جاوبني على السؤال هشام، راني وانت ما ديرش، انت ما ديرش داكشي واخا ديال خويا الشيعة. هشام، خلي دابا هو خويا هشام بغى يجاوب شاكب، نخليهم هما وشاكب الله يحفظك. خلي خويا هشام عافاك. والله ما خلانا عافاك كاع هشام. نهضروا على بالك. غير غادي تهضر اخويا غير واحد الدقيقة. ها هو ولد بلادك، خليه تفضل اخويا جاوب شاكب. يا سي شاكيب، انت راك تحكي دخلوا عندك الجزيريه والوجده، تهليت فيهم، جيت للجزائر خلاوك. نعم. اول حاجة normalement الخير درتو ما تهضرش به، parce que رانا أش من كامل خير؟ دايرين الخير. جاوني حراق. اسمعني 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 اش من نقول خير؟ حاجة. اش من خير؟ شوف اقسم بالله العظيم 2024 جاوني لا اش من حراقه. خير؟ جاوبني اش من خير؟ اقسم كيفاش الخير؟ ما فهمني كيفاش الخير؟ انت درت فيهم خير في وجده. ما درتش فيهم الخير. انا invité تهم، انا عرضتهم لبلادي، عرضتهم لبلادي. هضر على الغداء. حنا كنا لا، شباب علاش؟ كنا نقراو. يعطيك الصحة. معليش عرفت. كيفاش خير؟ كيفاش خير؟ كيفاش خير؟ واش تصنت شوية الا كنت فاهم المعنى. هذه ما كنت انا عاد شباب، كنت عاد نقرا. على بالي تقرا ايه ولا اللي يقرا ما جاو يديرش عندي، الخير. جاو عندي الوجده وحوست بهم وجده وكرمتهم ونفس التوجه. قالوا لي تمشي معنا للجزائر، قلت لهم مرحبا. راك عارف الشباب وحب الاستطلاع للبلاد ديالكم السعيدة. مشيت معاهم عن طريق الوحدة، مشيت لحنايا سمحوا فيا. جاوبني. سمحوا فيك، قعدت فيك هذه. ايوا وشنو بغيت؟ شوف قعدت شاكيب، فيك. اصبر نقول لك حاجة، انا ما دخلتش للمغرب ياك، انا ما دخلتش، بصح جاو مغاربة انا مشيت دخلوا للجزائر ياك، دخلوا للجزائر 2024 في بشار عام كامل وهو معاي، 2014 في بشار عام complet وهما معاي. jamais في حياتي لا قلت انا جاو مغاربة وداروا ورحت طلعت القضية للإنسان. حلف عليها. وشنو داروا لك حلف عليها. المغاربة؟ وشنو داروا لك؟ اقسم حلف بالله على القضية نحلف لك. كاينه شوف. بصح. لا وشنو داروا لك المغاربة؟ والله العظيم الا غير كتخترقوا في القصص تتكذبوا. يا وسمك، انا نحكي مع الرجال ما نحكيش مع النساء، هذه حاجة وشنو الاولى. داروا لك المغاربة؟ وشنو داروا لك؟ انا نحكي مع الرجال هما يعطوك علاش ها تقلب. الشريف، ها الشريف، احترم المرأة الله يجزيك بخير. لا لا قلل يا هشام، ما كاينش اللي يقلل من شي مراة الاحترام. هذيك واخا تكون جزائرية ما بغاش شي واحد يقلل منها الاحترام الا العيال. مازال ما جاوبتنيش وشنو كتقول مسيو يعني الجزائري؟ اسمع، اسمع، اخويا. اسمع. اخا واخا ما جاوبتنيش. يا الاخ دوك انا نهضر مع شاكير، دوكا هشام، عفراء. لا هضر مانيش معايا عارف. انايا، هضر معايا انايا. voilà، هشام، الله أنا يرحمك نهضر معاك الوالدين، أنت. الله يرحمك الوالدين، ما تقاطعوش، الله يجازيك بخير. كمل اخويا كمل. انت من راك تحكي على ال plaisir اللي درتو في الجزيريه اللي عرضتهم عندكم، بعد دخلوا عندنا، دخلت عندنا معاهم اسيدي معليش خلاوك مانيش عارف. انا en perso 2014 السيد راه معاي في عام عطية كلش، 2024 جاو جماعة يخدموا الزليج كما تقولوا، يخدموا الزليج، يركبوا ال faïence، la dalle de sol. على بالك باللي وصلت البلاصة انها منطقة عسكرية محرمة يدخل ليها واحد ما رفض الجنسية جزائرية. انا واحد من الناس وقفت معاهم وجبت لهم دراهمهم، jamais في حياتي لا هضرت باش تقول لي هادي باش سي حسن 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 حسن، خليني نجاوبك. انت كنت لا لا نجاوبو، انا نجاوبو، انا نجاوبو. لا لا اسمح لي شكيب، انا نجاوبو، انا نجاوبو. راني انسان نمشي droit من نفس من ثمن مواد. خليني نهضر شكيب، شكيب خليني. الشريف. الشريف. حسن، هذا وين كنت تهضر، هذا وين كنت تهضر حسن، قلت الخير ما نهضروش عليه. درك انا نعرف اني عندي جاري، يعني عايش انا في الجزائر في البلاد، عندي جاري توفى في هولندا. الشريف، واش كتفهم؟ لا، واش كتفهم اللغة العربية ولا ما كتفهمش؟ انت راك تما، انت راك في بلادك، انا كنت في بلادكم، انا كنت في بلادكم وسمحوا فيا، سبحان الله. المغرب خويا العزيز، مشيت للدار البيضاء، مشيت للمغرب، نعرف الرجال، نعرف المغاربة واش يسواو، ونعرف، فهمت ولا لا؟ عندي صحابي. والله الراجل المغربي، اقسم بالله ياك، الراجل المغربي ما تلقاه في البلاصة هذه وما يحكي لك الحكايات هادو. انا نقولها لك من الاخر شريكي، وجعك راسك ضرك قلبك، هذه سني عليها مليح مليح. سبحان الله اخويا، كتقول شي كلام ما غير مقنع. تقول لي والله حنا كان ساكن معايا كاين يصوب، هذاك راه يخدم عندكم بدراعه وانت سلكتو في بلادو، يعني في بلادكم. انا داوني وسمحوا فيا وخلاوني. اسمع اسمع اسمع، ما نحكيلكش على السيد اللي شهر complet تاع رمضان وهو ياكل بدراهم يا شكيب، شهر كامل هو ياكل بدراهم، مش يعني الشعب هكاك ولا. مثال par exemple، درك انا واحد غلطت معايا واحد هنا معاكم في الكاست في الكلام، مش يعني المغاربة كل ما همش ملاح، المغاربة الجزائريين فيهم الملاح واللي ما همش ملاح. اتقي الله شكيب. لا لا، حتى نتوما عندكم الملاح، ولكن النسبة قليله، النسبة قليله. نقول لك فين كاينه، انا ولد وجده، انا ولد وجده ونعرف الجزائر. نقول لك فين عندكم النسبة القليلة الملاح. من هنا مجيت مغنيه، لحقاش كانوا يخدموا معنا، مجيت مغنيه ومجيت تلمسان. ما تحكمش خويا شكيب، انت ما تعرفش الناس. شوف تلمسان وبالعباس. واخا خويا غادي نطلعوك من العاصمة وزيد. واخا خويا غادي نطلعوك، اما اللي اصولهم مخالطة مع فرانسيس ومع العثمان، هذوك ولاد الحرام مقطرين. سمعت اخويا؟ الناس ديال مغنيه. اسمع، احترم روحك عفراء، عفراء احترم روحك، يرحم والديك، احترم روحك. حسبي بها عند ربي اختي العزيزة، والله غير احترم روحك. لا شوفي، راني ما نقول، ما نقدر ما نقول والو، parce que حين نقدر نقول لك حسبنا الله ونعم الوكيل، هذا ما كان، parce que انا ما نقدرش. خويا نيكالو خويا، نضبط ال live، نضبط ال live اخويا نيكالو. ربي صح خويا نيكالو، على بالك نطلع معاك، راني m'abonné فيك نيكالو. خوتي انا ما عندك الحق خويا، كما قلتي التصويره هذه. الشعب المغربي ما نستناش انا par exemple A ولا B ولا C ولا D يجي نعيط لينا الشعب المغربي وش يسوى الشعب المغربي. تكلم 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 خويا، تكلم، خذ راحتك خويا، هضر. انا مشيت للمغرب خويا العزيز ونعرف المغاربة وش يسوى، ونعرف انا عندي جاري هنا توفى في هولندا، هزوه للريافه، هزوه المغاربة وبعثوه هنا للجزائر وخلصوا له البي وخلصوا له الاخر. واش راه نقول لك، الناس اللي راهي دير في الفتنة خاوه خاوه، هذه اللي ما قلتهاش انا، قالها ربي سبحانه. خويا العزيز، انت مسلم وانا مسلم، هذا ما كان نقول لكم. ربي يهدي النفوس. امين. ربي يحفظكم ان شاء الله خوتي العزاز. الله يحفظكم. امين امين. اختي غيت، عندك صداع اختي غيت، سدي ال live اختي غيت. بالعكس وقيل القران خليته في الصاله مطلق. مزيان. اللي عنده شي مداخله مرحبا، خوتنا اللي كانوا طالعين معانا ولاد بلادي مرحبا، ولا صيفطوا على الرسول عين، مرحبا باي واحد. الله يحفظكم. تفضل. السلام عليكم خويا، واش راكم؟ الله يسهل عليك، الله يحفظك. خلاص. الله يحفظك اخويا العزيز. يا خويا نشوف ال live اللي فات يا خويا، الفتنة، وعلاش الفتنة يا خوتي؟ وعلاش توصل، يعني توصل الشخص يسب الجار والجار يسب الجار، ما عندها ولا فايده ولا مصلحة. حمزة اسمح لي، عندك الصح والله، ولكن زعما كنا قلتوا هذا الشيء الاعلام ديالكم الجزائريين. يا خوتي المغاربة الجزائريين، خويا حمزة، خويا حمزة، ماشي خاصكم تقولوا الاعلام ديالكم وتقولوا اللايفات اللي كتسب الجزائرية، سيروا عندهم قولوا لهم حشومه وعيبوها. خويا حمزة شوف، كنتفق معاك عفراء، كنتفق معاك، هذه نظرية مزيانه، لانك انك شتي جزائري كيدير الفتنة وانت جزائري قول له، فهمتي خويا؟ داير الصورة، داير هو ال live ديالو على هاد الصورة هادي ديال هاد الجزائرية اللي عملوها المخزن، كما تقولوا نتوما المخزن الملكي ديالنا، عملوها بمزيان، فهمتي خويا؟ دابا ما شاء الله، ما شاء الله، اي ما شاء الله. دابا انت طلعتي لعندنا لهنا كتقول لنا كديروا الفتنة، حنا ما كنديروش الفتنة خويا. كنت تمشي تدور دابا في التيك توك خويا وتشوف الجزائريين الفتنة اللي دايرين ديال بصح، هذوك اللي خصك تمشي لعندهم خويا. اسمعني، شوف اسمعني مليح، اسمعني مليح واش راح نقول لك. واذا كنت انت انسان يعني ناضج وواعي راك تفهم كلامي، واذا ما كنت ناضج وواعي ماكش تفهم كلامي. اسمعني مليح برك. هادو يا خاوتي اللي راهم يديروا الفتنة في المواقع التواصل اغلبيتهم ناس مدعمه، الناس خالصينهم، الناس عندهم دراهم، الناس راهي توشي فيهم باش يوصلوا لواحد النتيجة اللي يسموها الفتنة. راك فاهمني؟ هذه العفسة هذه كي تحكوا على الجزائر، حنا الجزائر تعدى المواقع اختي خويا، هادشي تعدى المواقع، تعدى المواقع باش انكم كلكم في الملعب تقولوا مروكي حيوان عطيوه البنان. شنو هي هذه؟ كانوا قالوها الاعلام ديالكم ولا قالوها المخزن؟ هذاك شنو تسميو النظام ديالكم؟ انت وين تسكني في المغرب؟ واش هما اللي كانوا في الملعب كيسبوا المغاربة بمروكي حيوان عطيوه البنان؟ انت وين في المغرب؟ ها؟ انت وين من المغرب؟ شنو دخلك انت؟ انا شنو دخلك؟ صح، شنو الوقاحة تاعك اختي العزيزة؟ السلام عليكم. راه انت الواقع، جاوبني على جاوب على السؤال. شكون اللي كان كيسب المغاربة بمروكي حيوان عطيو البنان؟ شكون كان كيسب المغاربة؟ واش هذا الاعلام ولا النظام ولا شنو؟ قالوا صعاب من هاد السبه. انت اختي العزيزة قلتو ما اكثر، قلتو الصهاينة. اذا حنا الصهاينة، حنا الصهاينة اش جايين نديرو عند اليهود؟ اش جايين نديرو عندنا؟ جايين تاكلوا وتشربوا فابور من الايام ديال قطر وانتم كتوجدوا لراسكم، من ايام قطر وانتم خاوه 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 خاوه. فين كنتو شحال هادي؟ فين كنتو؟ فين كنتو؟ باش توجدوا باش تجيو تاكلوا فابور وتشربوا؟ راه اغلبية ساكنين عند المغاربة، اغلبية حاليا الجماهير الجزائرية ساكنين عند المغاربة، ساكنين في بيوت المغاربة، كارين ليهم بيوتهم عوض انه يمشي يخلص الاوتيل كارين ليه بيته ولا كارين ليه ما نعرف. ما شاء الله. على ما كاش مغاربة مستافدين منكم والو، حتى حاجة ما مستافدين منكم. على ما كاش مغاربة، علاش ما كاش مغاربة في الخارج وتخرج العينين؟ انا انا سكنت مغربي عندي اختي. واش المغرب خاصو يجيب الاجانب اللي كيجيبوا البطالة ولا يجيبوا واحد يصرف عليه؟ فيما مشيت تلقى انا جزائري ساعة خويا المغربي عطيني كني فابور، دخلني لدارك نعس. فهمناك الحاجة، فهمناك. ونزيد نقول لك الفتنة كي تحكي على الجزائريين، اسمعينا كي تحكي على الجزائريين، انا كنت مخلي مغربي في داري ياكل فابور. ما نظنش. لا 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 العظيم الا لا ماشي من الطبع الجزائري. non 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 non، اكبر كذابه. انتم تخلي تا ولد بلادك في دارك بقى مغربي. لا لا، انتم بيناتكم ما فاهمينش، ما فيكمش الخير حتى. خويا حمزة انا جزائري، وانا ما خدت حتى شي واحد. حنايا خواتنا المغاربة بيناتنا في دارنا، جاو انا دخلتو غديتو في دارنا، جزائري دخلتو غديتو في دارنا هنا في ال classe. اليوم يا خويا يا اخي اليوم جات غدا في داري في مكناس. ولو كان تعطيه ظهرك يطعنك يا اخي. اسكتي انت واش تعرفي ظهرك؟ انت واش تعرفي؟ لو كان تعطيه بظهرك يطعنك. انت واش تعطيه ظهرك؟ انت والله تيخونك. لا خرجتي من بلادك باش تحكي. انت اسمع خويا حمزة، عندهم الخيانة في الدم تجري. انت عرفتي الجزائريين في حياتك انت باش تحلي فمك؟ يا خويا ما نعرفهمش، علاش نعرفهم؟ انت عرفتي الجزائريين؟ انت من بيتك ما خرجتيش. ما ندير بالجزائري. لا انا الجزائري يجي صايب لي الثلاجة ويمشي يخرج في حاله. وين يصير وما تدخليش عندك. سمعتي خويا حمزة؟ اخوان نحاولوا ما ندخلوش في هذه المشاحنات، الله يرحم الوالد. خويا حمزة يجيبوه ويديوه، تجيبوا l'agence. يا اخي انا حسبت خويا حمزة فيه رجال، راه هذا ال live راه غير نساء، وهاد النساء normalement دابا راه الساعة 9 راكدين، راكي راكده اختي. واذا ما عندكش الزواج، اذا ما عندكش الراجل اختي. حمزة دقيقة، اهبط بحالك كاع هنينا. اسمع كيما قلت لك انا مغربي، انا جزائري. اليوم تغدى في مكناس، تغدى في دارنا، انا دخلته تغدى في دارنا على حقاش جا طلبني، قال لي خويا انا جزائري، انا جاي نسبورتي هنايا الفرقة ديالي الجزائر، راني دزت هنايا المكناس خويا، تسالاو لي الدراهم هادي في صحابي ما جاوش عندي، دخلته انا تغدى في دارنا، فهمتي؟ وانا كي رحت انايا نروح الناس ما تبقاوش تدخلوا، ما تدخلوهمش عباد الله. سمعني مكناس نقول لك، شتي غادا تدخلوا ياك وتلقاه دابا يدير فيديو وصور دارك وصور كل شيء، ومني يمشي الجزائر شنو غادي يدير؟ واحد المروكي دخلني لدارو وشي حاجة اخرى، راه الفاهم يفهم. لا لا لا، وما تثقوش فيه مع عباد الله، ما تدخلوهمش عندكم. لا اختي، اللي بغا يحك يجيبو يمشي يشد اوتيل، يشد اوتيل بارك الله حسك وتخرج العينين. انا كل شيء قدامي، انا كلشي قدامي، فهمتي؟ انا كلشي قدامي، كلا حدايا، كليت انا وياه في بيتي، حطونا كلينا انا وياه في بيتي، بقيت واقف معاه حتى خرج مشى بحالاته. هذاك جا طلبني، هذاك ولا عائلة ماشي مشكل، ولكني انا رحت للرباط، فهمتي؟ رحت للرباط بديت تنقلب على هذوك الجزائريين اللي كانوا في ال live اللي يسبوا فينا قبل. قبل كاس افريقيا راه يسبوا فينا ويسبوا في الملك ويسبوا قسما دوك اللي كانوا الواقع شي حاجة اخرى. مور اما التليفون، مور التليفون ما جاوش. السلام عليكم. انا بغيت تسمع، اما في الواقع وسمحوا لي يقدروا من حيث غادا نخرج في حالي، وسمحوا لي من حيث غادا نخرج في حالي. انا بغيت غير من هذا المنبر ديالكم المحترم، بغيت غير خوتنا في المغرب يديروها في بالهم، راه ما كايناش خاوه خاوه، راه والله حتى كيكرهونا. كون شفتي شنو كيقولوا هنايا من غير في بلادنا، والله حتى كيكرهونا. هذيك خاوه خاوه والله ما عندها اساس. وما تقولوش لا فيهم الطيبين وفيهم ما فيهمش، راه فيهم واحد الكره كيجري في دمهم، الله يعفو عليهم، راه الله يعفو عليهم. والله كيكرهونا، كيكرهونا كره اعمى، كيكرهونا كره اعمى. التاريخ بينا، غير حنا كنقولوا لا وحنا في الاسلام وخوتنا والله حتى كيكرهونا. بشو بغيها ولا كرهها، بغيت انا اللي بغيت اللي في المغرب. انا ثاني كلمة ونهبط في حالاتي. اللي في المغرب، اللي هنا راهم عرفوا شنو كيسواو الكراغله. خاوه خاوه اللي في المغرب بغيتهم يعرفوا، ما يدخل حتى شي واحد، حتى شي واحد راه في التالي كيهضروا غير فينا خايب. فهمتي اختي غير؟ واللي بغى اللي كيهضر على المغرب ولا على ملكنا ولا بالسوء، خليها تكمل. الله يخرجها له يا ربي تسمح لي نبقى ندعي في عباد الله. المهم الله يجعل كيدهن في نحورهم. بغيتي كلمة تفضلي اختي غازي. oui الله يعاونكم الاخوان، سبحان الله يحفظك. سبحان الله. السلام عليكم، انا من الجزائر، مرحبا بيا عندكم. automatiquement الا جيتو ناس الكرامة كيما راكو تستعرفوا وتقولوا راح تمرحبوا بيا، انا هكا نعرف. donc الا راكو تهضروا على فئة، انا ما فهمتش الفئة اللي راكو تهضروا عليها. راك تقول انت live لا للفتنة، والفتنة راكو تشعلوا فيها وتقولوا حنا ما نحبوش الجزائريين. من حقك، هذا حقك، ما تحبنيش كيما حبيت، حبيت تحبني، حبيت ما تحبنيش، هذا رايك. راك تهضر على الفئة اللي ما قلناش حنا كاع كجزائريين ما نهضروش في بعضانا، خاوه ويتخبطوا المصارن في الكرش وتتخبط. donc الا كان المشكل تاعك بينك وبين خوك الجزائري انه هي كلمة الصحراء المغربية، انا ما نقدرش نقولها لك. donc انا كمواطنه جزائرية استعرف بها وحدك انت، مادام بلادك مستعرفه بها ليك الحق اللي تديها، هذيك بينك وبين ولاد بلادك وبينك وبين عفراء. خليني نكمل، انت هضرتي سمعتك. ميرسي. علاه ما تخليهاش تكمل هاد الاسئلة. شوف اختي ديك الهضرة ديالك، شوف انت ما قلتي حتى شي جملة. لا ما نخليكش، ما نخليكش، ما كتقوليش هضره معقولة، ما كتقوليش شي حاجة، ما كتقولوش. شوف ولكن عيني اختي، عيني واخا اختي غزير، شوف وديك الساعة نسمعوا لك. واخا خيط ديال الاسود. شوف وافق الله يرحم بك. اي واحد دقيقة الله يسهل عليك. غنعطيها غير جوابها باش تمشي بحالها ولا نمشي انا؟ ما نمشيش. لا شوف ما تهضريش، ما قولي متصالحه مع نفسي، ما تكسرش راسك، متصالحه مع راسك واسكتي وسمعيني. لا شوف حنا كرجال مغاربة ما يمكنناش نسبوا شي مرا كيما بغات. ما كنسبهاش وانا غنسبوهاش، والله لا سبيتها انا ما كنسبهاش. غير هو انا غادي نسول الاخت غزيل واحد السؤال الله يرحم الوالدين. دابا انت اختي غزيل الا دخلتي للمغرب كون اكيد الناس غيرحبوا بك، هذه هي ديريها في البال. غير هو يا المغاربة من انا جيت عيني اسمح لي غير واحد الدقيقة الله يسهل عليك. اسمح لي واحد الدقيقة انا غادي نهضر معاه. غير هو اختي غزيل، à part الصحراء مغربية هذيك ما غاديش نتناقشوا عليها. انت كحب الاخوان ديالك المغاربة خصك تسانديهم في واحد القضية كتهمهم. هذه من صفات المسلم. مقدسة اخي، القضية مقدسة عندنا حنايا بطبيعة الحال، بحال كوريا الشمالية حنايا، حنا هما كوريا الشمالية. شوف يا اخي، الصحراء عندنا هي كوريا الشمالية. يعني حاجتك واش راني نقول لك؟ انا نقول لك حقك، ما قلتلكش انا لا ولا بصح استعرف بها نفسك. انا ما يهمنيش، انا استعرف ببلادي برك. حاجة مني ما تيهمكش النظام ديالك هو اللي داير الحجرة وما تيهمكش. واسمعيني نقول لك واحد الحاجة، ومني ما واسمعيني ما تيهمكش وما تيهمكش هذا الشيء وما تناقشيناش ودور حيت انا باغي نهضر معاك ما مخلانيش السيد. ما تيهمكش الامر ديالنا، اشنو باغا توصلي لينا؟ شنو لاش حبيت طالعه يعطيك توصلي؟ الصحة، شنو باغا سؤال شباب. توصلي لي؟ ما عندك استنى ما راني جاية نقول توصليني. لك، استنى راني جاية نقول لك. انا اول حاجة شو اسمعني، أنا اول حابة حاجة هضر، نفهم. اول حاجة قالوها لك أنا ما خليتنيش المغاربة نهضر. جاوبيهم على القضية الاولى ديالهم ولا خلينا من القضية. جاوبتي على وسيري ما تهضريش، ما اسمع تقولش الأولى شي تاع كلمة. المنشور. انا غنسمعكش، ما غاديش اسمعني. نسمعك. كاين اللي انا ما يسمعني. كنسمعش وحده faux، انت faux في دماغك. قول والله. d'accord، انت قول والله. كتهضري علاه؟ واحد الهضرة، علاه؟ حيت كتهضري هضره ماشي منطقية. انت كتهضري على واحد اللي البلاد هي؟ وطالعه باش تقول لينا عافاكم ما ديروش فتنة. اول حاجة هاد ال live Bien ماشي sûr. قلتي لي فيه حتى شي واحد فتنة. انت كنجاوبوك كنقول كتبغي المغرب، كتقول لك انا Bien مغرب، sûr. انتم هذيك القضية ديالكم حق. علاش كتهرب؟ علاش تملص؟ شكون اللي تيهاجم؟ فاش تملص؟ واش مغاربة تيهاجموكم؟ تملص فاش تملص؟ واش انت دابا سمعني، واش انت دابا في هاد كاس افريقيا ياك كلشي في الخطر ديالكم، ماشي ليكم نتوما او شي حاجة، لا باش نبينوا للعالم شكون حنا، تربيتنا واخلاقنا اللي كتخلينا نتعاملوا معاكم هكاك. ما نتوما ما تستاهلوش حتى معاملة. اذا انت باش ما عرفتش شنو غنقول لك، ماشي عارف شنو نوصف. اسمع، باش العالم تبين شكون هو للعالم في الكاميرا انك شكون انسان هما حنا؟ مواطن شنو هما؟ حقاني مواطن وتعرف صالح. تكرم الناس، كملها في المواقع. علاش تطلع لا ما تسب؟ نكملها، لا وحده بحالك نوريها الواقع. ما تنسبش، سبيتك انا ما سبيتكش، كنهضر معاك كنقول لك قولي كلمة معقولة، sinon سكتي. خويا اسمح لي، ما اسمح تبقاش لي، تقولي شي هضره ما كايناش. كلمة معقولة، باش ما هضرتش انت انا غنعطيها واحد النقطة. هضرت وانت normal. سمعي، واحد وانت النقطة، ما كاينش المغاربة واحد normal، لا ما تتهضريش انت راك normal. ما كتعرفيش ما المغاربة. تتهضريش normal. المغاربة راه عندهم واحد الامور مقدسة، هي ديك الصحراء المغربية اللي جبتيها له بحال اللي كتجبدي له الجنون ديالو. شوف يا الاخ، معليش، هذيك ليك وحقك. واش قلت لك؟ قلت لك حقك، ما قلتلكش الله راني يرحم ضدك. الوالدين. فهذه راه واحد الامور كتقيس. واش كنتسناوك تقولي لنا حقنا ولا ماشي حقنا؟ انت ما خليوها نشوفوا فين تنتسناوش بغات منك. توصل، خليوها نشوفوا فين ما بغات توصل. تنتسناكش تقولي لي انت حقك ولا ماشي حقك. هذاك راه خليها حقك نشوفوا فين معترفين بغات به توصل، الدول خليها العظمى. نشوفوها فين بغات توصل، الدول خليها اللي عندها نشوفوها. اللي عندها أعطيها السيادة في كلمة. يديها هي اللي معترفة بها. اعطيها كلمة، اعطيها، خليها لها السلام كلمة. يعطيك OK، الصحة مرحبا. خويا. تهضر هضره خاوية، شنو غير خلي، غير خلي دقيقة خويا خويا. الله يعاونك. راح نقول لك كيعصب. يا ذا السلام، حبيت انت لو كان جات في يدك ال modérateur لو كان درت لي mute على بالي انا واش ما راح نديرهاش لك، ما قولي غير كلام معقول. علاش ندير لك mute؟ علاش ندير لك mute؟ علاش انا واش انت هضرت دابا كلام؟ كتشوف، وانت كتشوفي الافتتاح ديال كاس افريقيا، الناس كلشي مرحبا بكم، الاعلام الرسمي والقنوات صافي الرسمية plaisir. ديالكم كدوي في المغرب كتعاير. plaisir. وين راه المشكل؟ واش شكون واش علاش؟ الصحافة تاعنا اللي راهي علاش؟ تدوي في واش جاو أنا عندكم ولا الشباب؟ غير واش جاو عندكم الشباب ديالنا؟ واش جاو؟ نجبد لك فيديوهات. واش جاو عندكم السلام، الشباب تقدر ديالنا لعبوا تجاوبني معكم سؤال. كره في على ال terrain بالك. وضربتوهم وسط شوف. ال terrain؟ واش ضربتوهم؟ السلام. جاوبني، واش ضربتوهم وسط ال terrain ولا ما ضربتوهمش؟ حسنا. واش عطيتوهم العصا وسط ال terrain؟ واش هذاك هو بالسلام. الكرم؟ شكون اللي ضربهم؟ الحكومة. شوف راني معاك راه ال maximum ضربوهم لعابه باش بحالهم، تستفزني ضربوهم وحبيت الجمهور توصل بحالكم. message ما وانتي سيري خليتنيش الله يهديك، نهضر. تبقى تقولي شي هضره باينة ما اسمع، كنستفزكش، ما كنستفزكش. اسمع. المعاملات ديالكم كلها عدوانية، la preuve، ما ما كاينش شي معاملة خليتنيش عدوانية نهضر. من جهتنا. على بالك من باللي جهتكم. نغلبك. نعطيك la preuve، ما نجيب لك خليتنيش فيديو نهضر، كتضربوا على عباد بالك الله، باللي كتضربوا نغلبك. عباد الله في وسط ال terrain. سيري الله خلينا شنو وجهة النظر ديالها؟ يلا اسمعي هضري عفراء، دقيقة عفراء. انا دوكا كي طلعت كي قلت انا مانيش ضد خاوه خاوه ولا ضد خويا المغربي، انا ضد الناس اللي راهي تقول راه اللي راهي تحرض على الفتنة. شوف الانسان كي يجبد بلادو حقه يزعف عليها، bien sûr. الا ما عندكش دم على الوطنية يسمى انت ماشي وطني، من حقك. بصح انت راك تهضر على فئة اللي باين. انا شوف ناسوري لك من حاجة، نهار لعبت الجزائر مع نهار لعبت المروك المغرب اخر مرة مع واسمو دات الكاس، فرحنا ربي شاهد. انا كنت هنايا كنت نسيبورتي فيكم وكي ديتو الكاس قسما بالله غير فرحت. mais حاجة واحدة اخرى ما تعنيليش انا باش تدخلني في السياسة خاطيني. انا نحب خويا المغربي على اساس انه خويا وجاري، في السياسة ما يهمنيش، هذيك السياسة فوقي انا ما نقدرش نتصرف بها. حاجة واحدة اخرى ما تعنيليش. انا راني نهضر على صفتي كجزائريه. واش واش سمعت هنا اللعابه الناس؟ ديال الكره اللي جاو عندكم هذوك سياسيين، فاش عطيتوهم العصا وسط ال terrain كيطيح لا، الدري هذه ما وكيضربوا سمعتش فيه بيها. ثلاثة اربعة د الناس. انتي سيري اليوتيوب دخلي سيري، خليني ساكت الله يرحم لك الوالدين. نتوما ديما ما سامعينش. خويا تصبحوا تصبح على على خير. خير. تا خاوه السلام عليكم. سير حيد عليا. لا بعد الظل الاسود عندي معك أنا نهضر على نفسي كلمتين أنا. يمكن. السلام عليكم نيغالو. السلام عليكم. السلام ورحمة الله اخي، السلام ورحمة الله. اعطوني كلمة، هذا الظل الاسود على خرج كله يولي يسمع. قالوا يعطيك الصحة على إيه والو، رانا الكاس نتناقشوا. شكرا. مرحبا، والله ما كنبغيو حنا شي فتنة. الظل الاسود إلا اخويا ممكن لا، لا، بكل ترجع احترام. اخويا. وإلا غلطنا سمحوا لنا وصاي. لا معليش. تفضل اخويا، مادام ان الكلمة تكون باحترام مرحبا اخويا. لا ما كاينش مشكل، الاحترام واجب. الى عنده الاخ هذا اللي راه يهضر على الصحراء ويهضر على المشاكل هذو ماشي بالمعقول، معليش نتناقشوا. واخا هو غير رجع وتناقش وياه. مرحبا. افريقيا دير live ايجابي، ناسكم ما شاء الله يلعبوا البالون، ايوا يلعبوا البالون، يديروا يمدوا نظره مليحة على المغرب، ثم تحلوا les lives تقعدوا تدابزوا ديروا الفتنة باش تمدوا نظره سيئه. وهذاك اللي راه يهضر على الظل الاسود، هذاك اللي بغى يطلع ما عرفش خرج يعاود يناقشني. عندك مشكل مع الصحراء الغربية، طلع مواطن من الصحراء الغربية وناقش فيه في الموضوع هذا، لا تناقشنا حنا. هما ما مش قابلينكم، هما ما يبغوكمش. خويا انتم الصحافة ديالكم، يا خويا انتم الصحافة ديالكم، انتم الصحافة ديالكم خايبة على المغرب. اباز على النفاق فيكم ما يمكنش. ما تقاطعينيش، اسكتي تسكتي كيما انت ما تقاطعنيش. انا في live مغربي وانت خاصك تسمع وتسكت. لا شوف شوف احترام، الله يرحم الوالدين. عندي الحق عليك نهضر، انت اللي خاصك تبلع. مغربيات حرارات، ماشي انت مغربية. شوف انت كتعرف المغربيات. نتفاداو هادشي، الله يسهل عليك. البارح انت ما معروف. لا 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 الله يرحم الوالدين. لا نعطيك بالدليل، عندي لي حتى جزائرية ما بغاوش تسب، وراه طلعوا معنا جوج جزائريات ما سبهم حتى واحد، كانوا كيهضروا مع الاخوان بكل حصيره. لا حول ولا قوة الا بالله. هما ما تيبغوش يسمعوا الحقيقة. شوف اسمع خويا، يطلع يتناقش باحترام، تناقشوا معاه باحترام، ولكن ما تقوليش خاوه خاوه ولا خويا ولا كذا، هادي راه ما استحقهاش من الجزائرية انايا، فهمتي كيفاش؟ نتناقشوا ونتبدلوا الاراء. كاين اخويا مكناسي، شوف خويا المكناسي، دابا نعطيك واحد الواقع، تعقل على الواقعة فين كانوا مشاو الدراري ديال les jeunes مشاو يلعبوا كره وكانوا ضربوهم. شفت دابا واخا عين خير مكناس، كانوا خرجوا des Algériens واستنكروا ديك الحادث ولاموا اللعابات الجزائريين، ومنهم واحد الفقي راه عندهم مشهور في الجزائر ما عرفش سميتو، في الخطبة ديال الصلاة وهضر على هاد الواقعة وقال لهم حشومه انكم تضربوا مغاربة جايين عندنا ضياف. دابا هنايا شنو كدير؟ انا ما يمكنش تجمع عاوتاني جزائريين كاملين في سله وحده، وهما جزائريين خرجوا ونكروا ديك الشيء، قال لك لا هادو ضياف مغاربة جاو عندنا ما خصناهمش يتعاملوا بديك الطريقة. فهاد الحالة هادي اخويا المكناسي كتشوف بان راه كاينه واحد الفئة ما كيبغيوش الظلم وما تيبغيوش النفاق. واش فهمتيني شنو بغيت نقصد لك؟ راه خرج الشيخ. فهمتك خويا، فهمتك شنو كاين. هو داك الشيء اللي داروا ديال الشمايت ان ضيف جاي عندك، ولكن هما منهم خرجوا استنكروا ديك الواقعة، قال لك لا هادو راهم اخواننا مغاربة ما كانش علينا نعاملوهم هاد المعاملة والى اخره. يلا دابا شنو غادي دير في هاد الحالة؟ واش غادي تجمعهم كاملين في سله وحده؟ راه ما يمكنش. وانا كنقول الراي ديالي وانت خويا قول الراي ديالك، والراي يحترم. ما كنعمموش على كل شيء، حنا ما كنجمعوش كل شيء ونقولوا الدولة كاملة ديال الجزائر بشعبها. المهم الحكومة ديالها راه حنا عارفينها، هذيك عارفينها، ما نحتاجوش نتذكروا فيها، لا هما لا الاعلام، لا الاعلام ديالهم لا كل شيء. هادوك ما نحتاجوش نهضروا عليهم. الاعلام ديالهم كيكرهنا واحد الكره دافين، ولكن الاعلام ديالهم مسير عاوتاني. الاعلام حرامي، وخصوصا انا نذكرها كاع ديك جريدة الشروق الله يخليها سلعه. وكامل ماشي غير جريدة الشروق، الجريدة ديك الجريدة فيها واحد الشروق لا كلشي اللي مضروبة بالصهاينه، هي ديك الجريدة. وهما دابا هما في الاعلام ديالهم كيقول لك علاش هاد les influenceurs algériens كيشكروا المغرب، علاش ما خصهمش يشكروا المغرب؟ ماشي الحماق. دابا شتي دابا خويا، شتي دابا نقول لك، شتي النسبة ديال الجزائريين اللي كيبغيونا وكيشكرونا تيكونوا كيتعاملوا مع المغاربة، تيكونوا تيخدموا على برا مع المغاربة ولا كذا وكيتعاملوا معاهم المغاربة، هذوك هما اللي كيشكرونا. هما اكثرية الشعب اللي عايش في وسط الجزائر اللي ما عمر ما خرج. هذوك راه ماشي تيبغيونا، هذوك تيبغيو المصلحة ديالهم. ايه قليل قليل. المصلحة ديالهم مع مغربي. إيه مثلا قليل مغربي واحد في 50% فرنسا ولا شي حاجة وصافي. غيقول ليه اعطيني جيب لي شي حاجة من المغرب. مثلا العيالات المغربيات وداك الشيء تصاحبوا معاهم وداك الشيء، وتيقول لهم عافاك جيبي لي قفطان، جيبي لي التوابل ديالكم، جيبي لي هذه، تيبقاو يتمسكنوا عليهم حتى كيستغلوا، من بعد كيقلزوا ليهم. راه ما كاينش فيهم شي واحد اللي تقول لي مزيان والله يعمرها دار، راه كلهم كيف كيف، اقسم بالله العظيم. راه ملي تدخل معاهم الصح عاد كيبين لك داك الوجه الحقيقي ديالو. اما تقول لي فيهم الناس كذا وكذا ما كاينش، ها كيجيو يطنزوا علينا وكيمشيو بحالاتهم، ما كاينش هاد الهضرة كاع، كلهم كيف كيف. انا بعدا اختي عفراء السلام عليكم. انا مازال ما هضرتش كاع. اختي غادي نخالفك انا في هذه القضية اللي قلتي. انا عايش في اوروبا وكاين فرق بيناتهم، هذوك اللي عايشين في الجزائر واللي عايشين هنا ماشي كيف كيف، كيف ما حنا المغاربة ماشي كيف كيف. كاينين شي وحدين كاع ما عارفينش اصل القضية والمشكل اللي بيننا وبينهم، ما عارفينوش كاع وما على بالهمش وما قول لي متوقعينش. مثلا هذوك اللي تولدوا تما وكبروا تما لا ممكن. والله العظيم اما نعرفهم واحد أنا. جاي من الجزائر هذيك العقلية ابو زياد، ابو زياد، انا كنت كنتناقش مع باش تفهم مثلا هاد الجزائري اللي عايشين في الجزائر، باش تفهم شوية عقليتهم. انا كنت كنتناقش معاهم تنقول له خويا فين كاينه العيون وفين كاينه الداخلة؟ عرفتي فين هما كيصحاب لهم العيون والداخله؟ انا نفسرك دابا في تيندوف البوليزاريو دايرين بحال دابا مثلا هاد البلاصة بانين فيها شي 5 دقيقات مسمينها مدينة العيون، وزايدين عليها غير بواحد 20 متر ومسمينها مدينة الداخلة، وكيسوقوا الاعلام بان العيون والداخله من في وسط البوليزاريو. وما فاش كتقول له خويا فينا هي العيون، كيقول لك العيون راها محتلة، راه العيون في البوليزاريو وراه الداخلة في البوليزاريو. ما فاهمينش بان راه العيون في وسط المغرب وما بين العيون والداخله راه كاينين كيلومترات. هما راه كاينين شي وحدين ما فاهمينش هذه القضية لان الاعلام ديالهم مرقدهم. فهمتي اخويا ابو زيد؟ والله العظيم الا كيسحب لهم العيون في وسط تيندوف. بعض هادو كنقول لك بعض الجزائريين، اما الناس اللي كما قلتي في الغربة، فرنسا، طاليان، المانيا، راه فاهمين وعارفين شنو كاين. والله ما مسوقين كاع. يعني باش تعرف هنايا، يعني باش تعرف هنايا شكون اللي داير الفتنة، راه هما الاعلام ديالهم، الاعلام ديالهم خبيث يا صاحبي. غير هو حنا منظمين كاس افريقيا، ما خصناش نتعاملوا. دابا نتوما قلتوا قبيلة كما عايرونا وكما ضربوا اللاعبيه، ما عمرني الغلط، ما عمرني ندير الغلط باش نداوي واحد الغلط اللي كانوا داروه هما. لا، حنا شنو لا، ما يمكنش حنا الصورة ديالنا تبان زوينة. لا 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 لا، ما قلناش حنا نضربوهم ونفعلوا لهم ونتركوا لهم هاد الهضرة، ما كاينش. شي حاجة تقول لي ما كاينش شي حاجة تضربوا. حنا في الغابة، حنا راه دولة القانون، ما كاينش هاد الهضرة. انا راني عندي واحد الحاجة راني قلتها قبيلة، حنا كوريا الشمالية عندنا الصحراء شي حاجة بحال اللي كتقيس في الدم، فهمتيني؟ لا خويا، تهضر معايا، هضر معايا على بلادي وحدها لي في الخريطة. يا مصباح، شوف اخويا مصباح، حنا كاملين تنبغيو بلادنا وهما براسهم تيبغيو بلادهم، ولكن انا بلادي خصني انا ماشي شغلي يبغيو بلادهم، انا كنبغي بلادي. لا وعيني نقول لك اخويا، انا بلادي نمثلها في ذاك ال domaine اللي كنعرفها انا. بحال دابا السياسة ليها مواليها، خليو لها مواليها، هما اللي قادين بها، راه ما غاديش يفوتوها ولا غادي يخليو يديروا شي واحد شي حاجة. حنا عاوتاني كل واحد تيدير واحد الحاجة يمثل ديك الحاجة اللي كيدير هو يمثلها مزيان. بحال دابا حنا داخلين في الرياضة ونبقاو غا في الرياضة، نبقاو غا في الرياضة، نبينوا لهم الصورة ديالنا اللي زوينة في الرياضة. علاش؟ لحقاش حنا ماشي تيهمنا غير هما، حنا راه تيهمنا افريقيا كاملة، خصها تبان وتعرف بان المغرب راه كاين وراه هو اللي غادي يولي الاول في افريقيا في هادشي ديال التنظيم وكل شيء. علاش انا غادي نوض نخسر الصورة ديالي ولا نوريهم اللي خايب فيا؟ علاش؟ عافاك خويا نسولك واحد السؤال الله يعطيك نعم الصحة. شنو المطلوب منا مثلا؟ شنو لا ماشي، لا ماشي ما مطلوب منا والو، حنا كننظموا كاس افريقيا. زعما واش نراريو بيهم ولا شنو خاصنا نديرو؟ كاين اكثر من انهم جابوا لهم اتاي والفقاس؟ لا لا، كاين اكثر من انهم دخلوهم ديورهم ورحبوا بهم هادوك هادشي كامل. لا راه ما درناش معاهم حنا شي عيب. الشيء المغاربة ما تيديروش العيب مع البشر كيف ما كان نوعه، ولكن حنا الحاجة الوحيدة ان الواحد يحترمنا. ما طلبناش منك تكرهنا ولا تحبنا، ولكن احترمنا، احترمنا من بعيد وباحترمنا حتى في بلادنا. هادشي اللي غادي نطلبو منك. اما باش يجي واحد الفئة انها تحيد تدرق الصورة ديال الملك وتبدا وتمشي، انت اصلا كمغربي تمشي تشجعهم، راه عارف راسك راه ما مغربي ما والو، بحال كتشجعهم على داكشي اللي داروا، كتقول لهم برافو عليكم، زيدوا كملوا في داكشي اللي كديروا لينا. هذا راه ما لعبه ما والو، هادشي راه تيتسمى الدل وتيتسمى راه وصلنا واحد ال niveau ديال الدل راه ما يمكنش. انا الحاجة اللي شفتها خايبة غنقول لك خايبة، ما نتعاملش معاهم انا اصلا، ما نكبرهاش ليهم كاع، بركة لينا. واش كسر نستقبلهم بالدقه المراكشيه ونعطيهم الحليب والتمر ونزيد نغني ليهم ونمشي نشجعهم؟ وشنا هي هادشي؟ بركة علينا، نديرو قيمة لراسنا. كيجيو يسبونا ويجيو يسبوا الاعراض ديالنا ويسبوا امهاتنا ويسبوا.